بسم الله. كلنا كنعرفوا شي دريه خايبة، ولكن هي في دماغها كتصرف على انها انسانه زوينة. تقدر تكون 3 4 على 10، ولكن هي كتصرف بحال شي دريه 9 ولا 8 على 10. هادشي الناس في ال manosphère تيسميوه التضخم الجنسي. التضخم الجنسي هو فاش القيمة ديال المراة ما كتبقاش عندها علاقة بالقيمة الحقيقية. فاش كنشوفوا دريه خيبه ولكن كتصرف على اساس انها دريه زوينة، هنا كنهضروا على تضخم. اذا القيمة ديالها ماشي حقيقية، غير متضخمه. وهذا التضخم عنده بزاف ديال الاسباب. كاين اسباب داخلين فيها الرجال، وكاين اسباب عندها علاقة بالتكنولوجيا. هادشي اللي غنهضروا عليه في هذا الفيديو، غادي نديبيو فيه مزيان. نبداو. في واحد الوقت كنت كندوز stage في واحد الشركة، وكانت معايا واحد الدريه stagiaire، وهاد الدريه هادي كتنطبق عليها هذيك المقولة ديال خيبه، دريه خيبه زعما. الا جينا نقيموها نعطيوها واحد 4 ولا 5 على 10 الا تعاملنا معاها. هاد الدريه جات واحد النهار كتعاود ليا على شي واحد في الشركة صيفط لها message. هاد السيد اللي صيفط لها message دري مقبول، دري زوين زويون، مهندس، عنده طوموبيل، دري نقي بكل ما تحمل الكلمة من معنى. الا بغيت نقطو غنعطيه واحد 7 8 ولا 8. الا انها جات كتعاود لي انه صيفط لها message وقال لها نخرجوا، قال لها زعما نديك نعرض عليك شي بلاصة، وهي ما بغاتش. قلت لها علاش؟ انا فاش قالت لي الهضرة قلت لها راه عندك الزهر زعما. قالت لي شنو هو عندي الزهر؟ شو حالته كي دايرة؟ دابا في دماغ هاد البنت هادي كتسحب باللي هي 9 على 10، والدري مسكين كتسحابو 5 على 10 ولا 4 على 10. هاد الدريه كتمثل، ممكن نعطيو بها مثال على بزاف ديال الدريات. الا كنتي زعما محتك بالمجتمع المغربي، عندك احتكاك بالدريات، غتعرف باللي الخيبات هما اكثر تكبرا من الزوينات. الخيبات متكبرين اكثر من الزوينات. هادشي عنده بزاف ديال الاسباب. نبداو بالسبب الاول. السبب الاول هو الرجال بكل بساطة. السبب الاول هو الرجال، وهذا السبب كنت طحت فيه انا شحال هادي. الراجل منطقي وعقلاني، واخا كيكون ما قاريش ولكن عنده واحد العقلانية في التفكير ديالو. واش تيقول؟ تيقول هادي زوينة مثلا، كتبان لي شي دريه زوينة تيقول هادي زوينة، غيكونوا كيهضروا معاها بزاف الدراري، اذا غتكون متكبره. اجي انا نمشي عند شي دريه خايبة غتكون ساهله. هذه هي التفكير ديال جميع الرجال. انا وصحابي كاملين كان عندنا التفكير هذا. فاش كيكون الناس كاملين عندهم التفكير، يعني كلشي غيتجه للخيبات. اذا الخيبات غيربيو واحد التكبر اللي غير عقلاني. فاش غيجيو عندهم بزاف ديال الناس غيوليو يقولوا حنا واقيلا زوينات، فهمتي؟ donc كيربيو واحد التكبر. هذا السبب الاول اللي عنده علاقة بينا حنايا، عنده علاقة بينا حنا. في الجهة الاخرى ولا par contre غتلقى وحده زوينة قليل. نعطيكم واحد المثال اخر. كانت كتقرا معايا واحد الدريه، الا قلت عليها زوينة زعما راه كتستاهلها، كنظن واحد 9 على 10. دريه كانت صغيرة و forme ديالها زوينه، مأدبه، féminine، كلشي فيها زوين. كنضحك معاها واحد النهار وانا نقول لها زعما، قلت لها زعما شحال من واحد كيهضر معاك في النهار، ولا شحال من واحد هاد الدريه ما عندهاش انستغرام ديالها، ما دايراش فيه تصاورها. قلت لها زعما شحال من واحد كيوقفك في النهار ولا؟ قالت لي قليل زعما، قالت لي قليل اللي كيهضر معايا شي واحد. نعطيكم واحد المثال زعما اخر. في نفس القسم ولا نفس ال groupe اللي كنت فيه في la fac داك العام، كانت معنا واحد الدريه خيبوعه، فهمتي؟ خيبوعه، فهمتي؟ كنت كنضحك عليها حيت مسكينه بصح خايبه. ولكن واحد النهار كان وراتني الواتساب ديالها، قسما بالله الا شي 17 واحد كيتعنب عليها. حسبتهم بحال ما هكا، واحد جوج ثلاثة اربعه، واخا هي خيبه. دابا هادي السبب ديال الدساره ديالها ولا ديال التكبر ديالها هو الرجال، هو الرجال مساكن اللي كيبقاو يصيفطوا ميساجات للدريات. هذا كان السبب الاول. كاين سبب اخر. السبب الثاني هو ال social media وال make-up. ال social media وال make-up وال filtre، هادو ثلاثة ديال الاسباب. كلنا كنعرفوا باللي الدريات بارعات بارعات في التصاور اللي كياخذوهم. الا كنتي كتهضر مع شي دريه في انستغرام ولا في واتساب وعمرك شفتيها في الواقع، ثق بيا فاش غتشوفها في الواقع هبط واحد جوج نقطات. الا كنتي عاطيها 8 غتلقاها غير 6. هما كيعرفوا يلعبوا مزيان بالقيمة ديالهم، كيعرفوا يلعبوا بها، كيعرفوا يتصوروا، كيتصوروا بزاف، هما des experts. الدري كتلقاه ما كيتصورش بزاف، حتى تصور كتجي التصويره ديالو خايبه. وزعما فاش كتكون خارج مع الدراري صحابك ولا كتكون في شي بلاصة ما كتعطيش اهمية التصاور، في حين ان الدريه تقدر تخرج خرجه تبقى غير كتصور. تقدر تخرج، ثق بيا ثق بيا، داك النهار جلسوا حدايا في قهوة واحد جوج دريات، ملي جلسوا تمشاو وهما كيتصوروا كيتصوروا، كيبدلوا les positions، صافي، هادشي اللي كيديروا. في حين انك انت فاش غتريح مع صاحبك ولا مع صحابك. اخر حاجة كتفكروا فيها هي التصاور. كما قلت لك دابا، هاد الحرفة اللي كياخذوا ديال التصاور، كيعرفوا la mise en valeur، كيعرفوا يحطوا راسهم في قيمة مزيانه. ومع الوقت زيد هاد la mise en valeur نخلطوه مع الفلتر اللي ولا دابا بزاف، غنزيدو نخلطوه مع الماكياج. فاش كيتجمعوا الثلاثة كتولي الدريه كتوهم انها هي داك الانسان اللي في الانستغرام ولا في فيسبوك. كتولي توهم راسها، كيتيق بانها بصح هي دايرة بحال ماكاك. ما كتقولش باللي راه حيدت الماكياج ولا حيدت الفلتر راه غادي نولي خيبه ولا شي حاجه. اذا كتصرف على اساس انها بحال ما هكاك، فهمتي؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا المثال هذا. اذا نصيحة للدراري: زعم على الدريه الزوينه، زعم عليها. انا راه سنوات ما بقيت كنهضر مع الدريات الخيبات. بيناتنا السلام السلام، اختي السلام عليكم. ما يستاهلوش انك تضيع معاهم الوقت. وكما شرحت لك باللي راه القيمة ديالهم في التضخم كبير. زعم على الدريه زوينه، الا بانت لك دريه زوينة ما تخلعكش، زعم عليها. حتى الا قمعتك، ثق بيا غتهضر معاك بادب. دريه زوينة الا هضرتي معاها غتهضر معاك بادب وما غاديش تقمعك، غادي تصيفطك في حالك زعما بكل ادب تصيفطك في حالك. حتى الا قمعتك راه تستاهل، الا كانت زوينة ماشي مشكل، فهمتي؟ اما دريه خيبه غير بعد منها. انا كنصحك زعما الا كنتي باقي كتصحاب باللي زعما راه الدريات الخيبات كيكونوا زعما محكومين ولا تيكونوا زعما سهل من الدريه زوينه، راك غلط. كما شرحت لك راه statistiquement راه هما كيهضروا معاهم الدراري اكثر. statistiquement الدريات الخايبات كيهضروا معاهم الدراري اكثر من الدريات الزوينات. اذا بدل الوجهه، بدل الوجهة للدريات الزوينات. ومع الوقت فاش غتبقى تهضر مع الدريات الزوينات وغتبقى تزعم عليهم، غيوليو ما غيبقاوش يخلعوك، حيت انا عارف باللي الجمال ديال الدريات تيخلع الدراري، و surtout الا كان الدري باقي صغير، 19، 18، 20 عام. كل ما كان الدريه زوينة كل ما كتستريسيه. هاد stress كيتحيد مرة، جوج، ثلاثه، غتولي تهضر معاهم عادي. وكما قلت لك غتلقاهم الطف واجمل واقل تكبرا من الخيبوعات. حياك الله.